مرة في الحرم سلمت على مجموعة سلام سريع، وبعد التعريف تبين هذا أمير وهذا وزير وهذا كبير، فرجعت إليهم أقول اللي ما يعرفك يجهلك. تبين لي هنا كم أن العنصرية عميقة في نفسي، وكم أنه بعض الاعتذارات هي عنصرية أيضا. كلكم لآدم وآدم من تراب من تراب من تراب، هذا قانون البداية، أما النهاية وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وبينهما يمكنك أن تطالع صورتك، تلبس بشتك وتتعطر، تنادي بصوتك خادمك المغترب لكي يحضر ساعتك التي ترتب مواعيدها بحسب الأشخاص الذين ستقابلهم. هذا المرء أمامك هندي، الآخر باكستاني، بنغالي، فلبيني، وقائمة طويلة تعبر من هذا الطريق. ربما يتفوقون عليك في إنسانيتك وفي ذكائك وفي تقواك، ولكنه القدر الذي جاء بهم إليك بحثا عن لقمة. ترمي بنظرة شزر على هذا الإنسان البسيط الذي لم يلمع جزمتك بشكل لائق، تخرج للشارع بسيارتك، تلقي التحية على الرجل الذي يشبهك وطنا ولقبا، يبادلك التحية، تجتاز شارعين وفي الثالث ليس لك أحقية المرور، لكنك تعبر لأن الطرف الآخر لا يشبهك لونا. تصل مكتبك، تهمس في أذن ابن قبيلتك وبلدتك، ها وش عندهم؟ الجيازنة، الحجز، القصمان، 07، البدو، وكل يغني على ليلى. وليلاك شجرة عائلية تتصدر مجلسك، زاما بها شفتيك، كلما أحرقك تفوق أحدهم استظللت بظلها. وأنت العائد لبيتك منهكا، جرب أن تخلع حذائك وتدوس هذا التراب، جرب أن تدوس بعضك. أن تدوس أصل هذه الهامة المتغطرسة والأنف المرفوع، جرب أن تبحث عن مكان آخر غير التراب لكي لا تلقي بنفاياتك عليك، جرب أن تشم هذا التراب لربما تأففت من بعضك وأصلك الذي لم يخلق، جرب لربما دست قبيلة من الرمل تسمى قبيلتك، جرب لربما سحقت بقدمك تربة أصلها رأس سيدك، جرب أن تمشي حافيا وإذا تعثرت قدمك بأصلك فتذكر أولئك الذين ازدريتهم لعاهة المشي والشكل، جرب أن تطأ بشدة على الطين وإذا ما سمعت صوتا ما فترفق، قد تكون وطئت بقية لسانك الهاجي لغيرك. وإذا ما أتعبك المشي جرب أن تسجد لله، وما علق بجبينك من بقايا تراب هو أصل هذا الإنسان الذي ازدريته. كان لدى غاندي حلم بأن تشبع البطون السمراء الجائعة بدلا من هذا المستعمر العنصري، كان لدى مانديلا حلم بأن تصلح الحناجر السمراء بالنشيد الوطني لأرضهم، كان لدى مارتن لوثر حلم طويل في خطبته لدي حلم بأن لا يعامل أبنائه الأربعة على أساس لونهم. ليكن لدينا حلم أن ينبع نور الإنسان من الداخل لا من الخارج، وأن تشكل الألوان المتعددة لوحة مكتملة جميلة. مثلك أنا أحن لذات التربة التي ركضت عليها طفلاً ولثمتها شابا، مثلك أنا مليء بالطموح والتطلعات وأحمل هم الخلود بعد موتي، مثلك أنا تجرحني الكلمات التي تحاكمني على وطن لا أعرفه ومكان لا أنتمي إليه، تحرمني من مسقط رأسي وحيي ولهجتي المحلية التي لا أعرف سواها، مثلك أنا أحمل هم صغار تركتهم من أجل لقمة عيش، مثلك أنا أعود لبيت وأكون الرجل الأول يوم أن كنت عندك الرجل الأخير، مثلك أنا حتى وإن كانت شجرتي في الأطراف إلا أن ظلي ممتد لكل الوطن، مثلك أنا وإن نقص مالي واندثر جاهي، مثلك أنا تؤذيني نظرة دونية وعطف مبتذل وسلام بنصف يد، مثلك أنا أبحث عن الود لكن من السماء. يا رب إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب.